جماعة انا جبت كاميرا احلامي اخيرا الحمد لله. اولا اللي ما عرفونيش، انا سهام فؤاد وبدات يوتيوب من حوالي 3 سنين ونص، وخلال الفتره بتاعت ال3 سنين ونص دي على طول كنت بنزل اليوتيوب وبعدين ارجع انقطع تاني وبعدين انزل بعدين ارجع انقطع تاني لغايه ما خدت القرار في 2023 وقلت ان انا عايزه التزم باليوتيوب بلا رجعه، وخدت القرار ده في اخر 2023 بالظبط. الحمد لله من ساعه ما خدت القرار ده وانا ملتزمه باليوتيوب وعلى طول بنزل كل اسبوع فيديو جديد وكده. لغايه دلوقتي طول الفيديوز اللي فاتت دي كنت بصور عادي بالموبايل، الموبايل بتاعي اندرويد اسمه سامسونج A71 او نوع سامسونج A71، وانا كنت متفاهمه مع الموبايل بتاعي لحد ما وبحاول اطلع منه كواليتي انا راضيه عنها، وكنت شويه راضيه عن الكواليتي. بعدين حسيت انه لا، انا عايزه ابجريد الكواليتي بتاعه الكونتنت بتاعي وعايزه يبقى الموضوع بروفيشنال اكتر وشكله كده احترافي الى حد ما. فقلت خلاص سهام احنا عايزين ناخد القرار ونجيب كاميرا وكده. فكان عندي اوبشنز كتيره قدامي ان انا اختار كاميرات، بس عندي حاجات اساسيه كنت وانا بدور على الكاميرا اللي انا عايزاها ان لازم تكون موجوده فيها. خليني اقول لكم ليه اخترت الكاميرا الاول بتاعتي على اساس ايه يعني وكده، وبعد كده نعمل انبوكسنج للكاميرا بتاعتنا او ممكن نعمل انبوكسنج واحنا بنتكلم انا ليه اخترت الكاميرا دي. تمام، الكاميرا نوعها سوني ZV-E10. تمام، سوني ZV-E10. اول حاجه انا ليه اخترت الكاميرا دي بناء على اول حاجه انه لازم السيتنج بتاعها يكون سهل. لما جيت ادور على الكاميرا او اختار كاميرا لقيت انه السيتنج بتاع الكاميرا يا جماعه بيكون صعب بجد. فكره ان انت تجيب كاميرا كده مش مجرد ما تجيب كاميرا هتطلع كواليتي اروع حاجه، لا الموضوع بجد بيكون صعب، وعلى ما تفهم الكاميرا وفتحه العدسه كل الحاجات دي. فانا حسيت ان انا عايزه حاجه للمبتدئين، حاجه ما تكونش صعبه. تمام، فكان عندي اوبشنز من كانون اوكي، وكان عندي اوبشنز من سوني. الشركات دي عامله كاميرات للكونتنت كريتور، حاجه كده تكون صغيره وفي نفس الوقت السيتنج بتاعها مش اصعب حاجه، حاجه للمبتدئين يعني بمعنى اصح اوكي، وفي نفس الوقت تكون كاميرا مخصصه للفلوجينج حجمها صغير وكده. فقلت خلاص انا هختار من دي او دي. فكان عندي كانون G7 مارك 2 وسوني ZV بكل انواعها، سوني ZV-E1، سوني ZV-E1F اوكي، سوني ZV-E10. لما جيت اختار لقيت ان كانون G7 مارك 2 لقيت فيه كونتنت كريتور كتير جدا بيستخدموهم، بس هي الكاميرا شويه قديمه من 2012 اعتقد. فكان عندي كذا حاجه فيها اعتراض عليها، ان اولا هي مش متوفره في اماكن كتير جدا فعشان تلاقيها بجد صعب قوي. تمام، تاني حاجه انها مش بتصور 4K، بس انا كنت ممكن اتغاضى عن الموضوع ده بتاع 4K وعادي يعني بالنسبه لي الفول اتش دي مش حوار يعني، لان كده كده الناس بتتفرج من الموبايل فمش لازم الحاجه تكون 4K. تمام، بس كمان لقيت فيها ان الصوت مش احسن حاجه وما فيهاش اوبشن ان انا احط مايك خارجي. فقلت لا انا مش هجيب كانون كانون G7 مارك 2 وهخليني في سوني. تمام، خلينا بقى نفتح الكاميرا الاول واقول لكم ليه اخترت بقى سوني وليه اخترت سوني ZV-E10 بناء او غير كل سوني اللي انا شفتها. اول حاجه انا بفتح العلبه بتاعتها، انا كده كده فتحت العلبه عشان نكون متفقين يعني، لان انا ما قدرتش استحمل اوكي، عندي كاميرا وجت لي فما قدرتش استحمل ان انا ما افتحهاش. تمام، فيها الضمان بتاعها والكتالوجز وشويه ورق كتير كده اللي هو الورق اللي احنا مش بنقراه. تمام ماشي، بعد كده بنلاقي بقى ايه، بصوا يعني خلينا نقف دقيقه كده عند الروعه دي. بصوا الجمال، بصوا الحجم، بصوا يعني هي انا ايد صغيره بس هي مثلا قد حجم ايدي، انتوا متخيلين؟ اوكي بصوا فليب سكرين اوكي، ودي اول حاجه في كل الاوبشنز سواء في كانون او سوني. لما جيت ادور فليب سكرين لان انا بعاني من الموضوع ده لما باجي اصور في الموبايل اوكي، عشان اشوف نفسي ان انا في الفوكس ولا لا، عشان اشوف نفسي الكادر بتاعي مظبوط ولا لا، فبعدين اصور وبعدين ارجع اصور وبعدين ارجع اقول لاختي شوفي مظبوطه ولا خلاص عندي فليب سكرين ابص كده الاقي كل حاجه مظبوطه فمش هتعب يعني. فاول حاجه دورت فيها فليب سكرين. على فكره عايزه اقول لكم ان في كانون G7 مارك 2 الفليب سكرين بتتفتح لفوق. تمام، فدي ما كانتش حلوه في حاجه، فان لو حتى لانه كانون G7 عندها كانون G7 مارك 2 ومارك 3، مارك 3 كمان بتتفتح لفوق وفيها اوبشن ان انت تحط مايك، فلو حطيت مايك مع الفليب سكرين لفوق مش هتشوف نفسك، فدي حاجه انا ما حبيتهاش خالص. بس دي الفليب سكرين او الشاشه بتتفتح بالجنب والمايك يتحط فوق هنا فاقدر اشوف نفسي عادي، فدي من ضمن الحاجات كمان اللي شجعتني ان انا اجيب سوني وكده. تمام، بالنسبه بقى لسوني ZV عامه، انا زي ما قلت لكم هو في كذا سوني ZV. ليه انا اخترت دي؟ حاجه واحده بجد، حاجه واحده، هي ان اللينس بتاعتها بتتغير. تمام، سوني ZV-E1 وسوني ZV-E1F اوكي،
اللينسز بتاعتها ثابته، اوكي، مش بتتغير، هي اللينس ثابته فيه، تمام. اللينس هنا بنقدر نغيرها عادي جدا، ونقدر نحط اللينس تانية. انا دلوقتي ما جبتش اللينس التانية ومش هجيبها في الفتره الحاليه، بس بعدين لو حبيت ان انا ابجريد اكتر الكونتنت بتاعي والكواليتي تكون احلى فيه، فكل اللي انا محتاجه اعمله ان انا اجيب لينس جديده. انا عارفه ان اللينسز مش رخيصه، اوكي، ممكن تكون بسعر الكاميرا بتاعتي كلها عادي، بس ساعتها هبقى مضطره ما اجيبش الكاميرا من اول جديد، بس مجرد اللينس واركبها والكواليتي بتاعتي هتبقى احلى بكتير. تاني حاجه كمان شجعتني في سوني زد في اي 10 حاجه بسيطه خالص، ان الليميت بتاع الفيديو، يعني وانا بصور مفيش ليميت للفيديو، الوقت مش هتفصل بعد وقت معين. في الكاميرات التانية بتاعت سوني اللي هي سوني زد في اي 1 والسوني زد في 1 اف، اوكي، انا هسيب لكم الاسماء هنا عشان لو اتلخبطت فيها وكده، عندها ليميت معين في الوقت، تمام. بلس كمان ان هنا اللينس شويه اوسع، تمام، يعني وايد شويه عن سوني الباقيين اللي هم بتوع زد في برضو كده، شويه كروب اكتر في اللينس عندهم، فالكادر بيكون صغير، فده اللي شجعني، تمام. انا بالنسبه لي تحفه، تمام. انا هجربها لكم دلوقتي، بس خليني اوريكم ايه الحاجات التانية اللي جت معاها. بيجي معاها الشاحن بتاعها، اوكي دوت، والشاحن كمان التاني بنحطه في ده، تمام، وبعدين نحطه في الفيشه المفروض دوت علشان ما بتتشحنش شحن سريع، سوري، فده بيخلي الدنيا احسن، يعني حاجات انا ما بفهمش فيها، ودوت عشان لو ما يكونش الفيشه كده، هو ده نفس ده، بس الفيشه بدل ثلاثيه ثنائيه وهكذا، تمام. والبتاع دي اللي هي بحطها في الكاميرا عشان اشيلها منها، اعتقد ان انا مش هستخدمها. وبيجي معاها كمان البتاع دي الصغيره اللي هي عباره عن ريش، دي عباره عن حاجه كده، هي مش مايك، اوكي، بس بتتحط على المايك من فوق علشان الصوت وكده، عشان الصوت يكون احسن، ولو في نويز او رياح، لو انت بتصور في مكان مفتوح وكده، تعمل دي نويز او انها تقلل الصوت بتاع الرياح وكده. خلينا بقى دلوقتي ايه نجربها، اوكي، بس خليني الاول بس افتحها عشان الكواليتي خطيره، تمام. انا دلوقتي هفتحها، تمام، هجربها وهوريكم وانتوا قولوا لي الفرق، هل في فرق في الكواليتي بتاعت الفيديوز ولا لا، تمام. انا كده حطيت الكاميرا، تمام. اول حاجه هتاخدوا بالكم منها ان الفريم هيكون اوسع شويه، تمام، او الكادر هيكون اوسع شويه، لان العدسه بتاعتها غير عدسه الموبايل، فبالتالي الدنيا هتكون اوسع. اعتقد في الموبايل ده ما كانش موجود، تمام، صح. اول حاجه، تمام. تاني حاجه مش عارفه، بس انا حاسه ان الكواليتي احلى كتير. انا بس في شويه حاجات لسه محتاجه اظبطها فيها، زي الايزو، لان انا مش بفهم في الايزو والحاجات دي، فمحتاجه ان انا اتعلم اكتر في الايزو، تمام. بس ان توتال انا مبسوطه، تمام. بلس ان انا شايفه نفسي في الفليب سكرين ده، فده بالنسبه لي انجاز. يعني انا قبل كده ما كنتش بعرف اظبط الدنيا، واقعد في الموبايل زي ما قلت لكم وارجع تاني، فالحوار صعب قوي، فدلوقتي شايفه نفسي في الفليب سكرين، فالموضوع حلو قوي، تمام. تاني حاجه كمان عايزه اوريها لكم، دي بجد تحفه قوي في الكاميرات بتاعت سوني. استني هوريكم حاجه، تمام. خليني اجيب بسم الله. بصوا، في هنا في سوني اروع حاجه في سوني الفوكس بتاعها. دي حاجه ما كانتش موجوده في الكانون جي 7 مارك 2. الكانون الفوكس بتاعها مش اروع حاجه، تمام. سوني الفوكس شويه اعلى فيها، تمام، فعندها خاصيه كده اللي هو لما بتيجي تعمل فوكس على حاجه على طول بتلقطها، تمام. خليني اوريكم مثلا، عايزه اوريكم دي، تمام. بصي، شفتوا على طول ايه اللي حصل؟ يا جماعه عايزه اقول كده عشان دي سبحه صاحبتي جايباها لي مكتوب عليها سهام، تمام. فاللي حصل ان هي عملت لي ايه، الباك جراوند على طول خفتها، تمام، وانا هنا، تمام. شفتوا انا اصلا كمان دلوقتي قافله الخاصيه بتاعه البرودكت شو كيس، تمام. لو انا مشغله الخاصيه دي فهتكون اسرع وهتكون احلى كتير، بس انا كمان قافلاها، فتخيلوا مثلا كده على طول اوريها لكم يروح جاي الفوكس اسرع حاجه في الدنيا. انا مبسوطه قوي، تمام. حاسه كمان الكواليتي احلى، وحاسه ان انا اقدر اجيب كواليتي احلى فيها كمان، لانه حاجه بسيطه قوي. يعني انا اول فيديو صورته بالموبايل غير اخر فيديو، اوكي، فيديو غير اخر فيديو، تمام. الكواليتي كل ما بتعلم اكتر كل ما بطلع كواليتي احلى. حاسه ان نفس الموضوع ده اقدر اعمله كمان هنا في السوني، تمام. اكيد ده اول فيديو، اكيد لما اتعلم اكتر الكواليتي هتكون احلى، تمام. في حاجه كمان فيها بيعمل السكين خليها سموث كده اكتر. مش عارفه الخاصيه دي شغاله ولا لا، بس اعتقد شغاله، فممكن المره الجايه نجرب نقفلها كده ونشوف. بس ان توتال تحفه. عايزه اقول حاجه، ممكن الصوت ما يكونش اروع حاجه شبه الموبايل، لان انا في الموبايل كنت حاطه المايك، تمام. هنا مش حاطه المايك، لسه هجيب لها مايك يعني، فممكن الصوت شويه ما يكونش احسن حاجه، بس الدنيا تمام. عايزه اعمل بقى حاجه اخيره، عايزه احط الموبايل بالجنب، اوكي، وهوريكم الاثنين فيديوز جنب بعض، وشوفوا انتوا الفرق في الكواليتي هيبقى عامل ازاي، تمام. خلينا نعمل كده ونشوف الفرق في الكواليتي ما بين سامسونج A71 والسوني زد في اي 10، اوكي. حاسه ان وجه المقارنه حرام قوي يعني
مفيش اصلا. بس خلينا نشوف الفرق في الموبايل ومن غير ايديت وتشوف هيبقى عامل ازاي. اوكي كده الاثنين اشتغلوا، السامسونج A71 هنا تمام، وهنا السوني ZV-E10 تمام. الاثنين اعتقد ان هما تمام. مش عارفه، انا مش عارفه الموبايل عامل ازاي دلوقتي، بس انا هنا مقلله الايزو بتاعه او الاضاءه، حجم الضوء اللي داخل تمام. بحس ان انا لما بقلل شويه الايزو بعرف العب في الايديت اكتر، الاثنين مع بعض. تخيلوا، حاسه ان ممكن ما نقللش الايزو عشان نعرف نقارن ما بينهم مظبوط. مش عارفه. المهم انا عايزه اقول حاجه كمان اخيره. انا جبتها للكاميرا وكده تمام. اول حاجه جبتها ان الكاميرا ما بيجيش معاها كارت ميموري، فجبت معاها الكارت الميموري ده تمام. المفروض ان هو 128 جيجا، علشان 128 جيجا. بصوا خلينا اوريكم الفوكس تمام. بصوا هنا 128 جيجا. اوكي 128 جيجا. مش عارفه الفوكس يبقى عامل ايه تمام. ده بالنسبه للكارت الميموري بجد. وجبت كمان حاجه سوري اللي هو الريدر، احط فيه الكارت الميموري واحطه في الموبايل على طول عشان انقل الداتا او كده، او احطه في اللابتوب او احطه على طول كده يعني. عملت فيه. المفروض ان الكاميرا اصلا بتنقل الحاجه عادي على الموبايل، بس انا حسيت ان انا عايزه اجيب ريدر عشان الدنيا تبقى اسهل شويه، فجبت ده. لو عايزين اسيب لكم اللينك بتاعت الحاجه، هسيب لكم اللينك بتاعت الحاجه دي في الديسكريبشن بوكس وبس. انا مش عارفه بقى الفرق او ما بين الموبايل والكاميرا هيكون عامل ايه، بس انا عارفه ان كده كده المقارنه دي يعني الى حد ما هتكون قليله قوي تمام، او مظلومه قوي، بس يعني اوكي عشان اقول لكم بس الكواليتي بتاعه الفيديوز هتزيد ازاي كده. فاهم ان توتال انا مبسوطه قوي. اوكي بجد حاسه ان دي خطوه انا كنت مستنياها من زمان، ودي اروع هديه عملتها لنفسي في عيد ميلادي. يعني مفيش احسن من كده، بما ان احنا في شهر 3 فده شهر عيد ميلادي، كده انا قلت لنفسي كل سنه وانت طيبه. واتمنى بقى ان انا الفتره الجايه التزم اكتر كمان باليوتيوب وبس. متنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه، واشوفكم ان شاء الله على خير في الفيديو الجاي. باي باي.